اليوم ال vlog مالتنا من معارض الناصريه. اليوم ال vlog مختص بس بسيارة الالنترا. بس الالنترا من المقدسة لحد ال 26. اهل الناصريه يحبون شيء اسمه الانترا، الكل راح يشوفون ويانا الخليجي والامريكي وكل السيارات الالنترا. وهذا ال vlog انا نفسي سيارتي هاي 23 هم الانترا صراحة. يلا هسه قبل لا تكمل الفيديو شو تخليني؟ like. شو اسمه؟ like عمي. like عمي، خلي like. انت جاي اشوفك ما خليت، خلي like وكمل الفيديو. bye bye. معارض الناصريه تبدي من جامع سعد بيان الجسر الاسلام. عفوا قبل لا نعبر الاشارة. احلى لون مرغوب بالالنترا الاسمنتي والابيض. ها. شنو تريد؟ ايش بيك؟ قلت قلت لهم لا لون مرغوب بالانترا، ما قلت لهم. الاسمنت والابيض. اسمنت؟ اسمنتي اخوان، اسمنتي ما هو هذا اسمنتي. هذا كله الانترا. احنا هاي البيضة. الانترا الانترا ديش كي 5، الباقي كله الانترا هنا. هذا المصور مالتي، هذا المصور هم الانترا. هاي زينب ضان عالية. الانترا 17 او 18 نفس الشكل. هنا أنا عندك هذا ال 21 22 23 كله الانترا. ليش بابا؟ الانترا كله الانترا هنا، بس الانترا. هاي ال 14 او 15 شكل واحد، ال 16 شكل واحد، هذا ال 21 مثل 22 كله الانترا الانترا. هناك هذا الانترا بالناصريه، هنا رغاوي بس الانترا كارثة. شنو السبب هنا العالم جاي ترغب للانترا 16 و 15؟ شنو السبب؟ سيارة مرغوبة. بس مرغوبة. اي بس مرغوبة. يعني القوة اللي بها المتانه شنو المرغوب فيه؟ لا والله ما بيها لا قوة ولا متانة. الانترا. اي اي والله انا جاني 4 سنوات من لا قوة من لا متانة، بس هي مرغوبة يعني. يعني بس رغبة. اي رغبة. اي والله. ممنوع حبيبي. الخليجي بيش هذا 14؟ 23. ليش دائما يرغبون الانترا بالناصريه؟ احلى شيء يعني قوة رزانه. ليش؟ قوة رزانة. كلها. يا اذا انباعت السيارة. ايه. اذا انباع شنو؟ اذا انباعت اليوم. ايه. وين اوديك؟ لا اللي شنو كيف منها؟ وين اوديك؟ وين اعشيك اليوم؟ لا ورقة اريد، ورقة ابي حلا. هاي. سهلة؟ هاي. بيش رايتها؟ 110. ما بيش مقفولة؟ لا يا بابا ان شاء الله. شلون خليجي؟ ان شاء الله على ست هاي. اي والله. لا كذا العفو عمي. لا لا. ورقة ورقة لا. الانترا؟ ايش عندك من الانترا؟ وين هي؟ على رصيد؟ خلنا نعبرك. 16 بيش هاي 35؟ 38 مكفوله؟ بس بونيت يعني ما مكفوله السيارة. كتاب فحص 16 زين ماشي. لا جوا شيء لا شيء ماشي 108. 138. كم سويت سبيرة مال الشركة. سبيرة مال الشركة. اشتري بس يصور. لا بس نصور. هسه نصور لكم. واحد يوم. 24 بس 38 35. 19 في ذيك رياضي. وين؟ العباس كذاب. يجي شو ما يشتري إيه. الزهر قال لك هاي بس يصور. اخذ نفس يعني شلون انت مثل ايه. محمد بيها او شفت قلت له هاي الانتر انا والحسن كذاب. ايه. سيارة. سيارة ال 16 من اخذتها؟ خليها ببالك يعني سيارة ال 16 انا اخذتها من هذا المعرض ال 16. عيوني الولد اهل المعرض. ايه الله يخليك. ما هذا سميت. سميت اخوي اسمنتي عم اسمنتي ما هو أبي. سميت شوف. عم اسمنتي امشي عم مشينا مشينا. المصور نسيتك. تريد تفضل تريد؟ عاشت ايدك حبيب قلبي. المصور. اول. المصور. والله يا حلال عليك وحرام يلا عليك. خوش صب لنا ثاني المصور. صب لنا امره يلا. حتى المصور. بطيخ شنو هو؟ هذا العصير سويته للمصور. والله خوش المصور. مصور، لا، تعال تعال. طيب. حبيبي. هنا هنا عشان بتنصح. ها، يلا اشرب بالعافيه. شلونك؟ شراي بلال ولا شنو؟ تعال، ها؟ يا شراي؟ اه، ليش العالم ما ترغب الالنترا؟ ليش؟ هي مرغوبة. شلون؟ خليجي. يعني مرغوبه. ايه. لو اشتريت سياره ولا لا؟ لا. يعني لو اوصيك تشتري سياره؟ ان شاء الله. اختاروا لنا سيارة اللي نصورها الاسبوع الجاي. تكتبون لنا بالتعليقات او تدخلون لنا تكتبون لنا سياره، راح اروح اصور لكم كل شيء عليها. شلون اليوم؟ نصور. مصور فيديو عون. العفو.